اذا كتب ربي ان شاء الله وطول في العمر، nous sommes en train de construire une Algérie de 60 millions d'habitants. واجب علينا ومفروض علينا، هذه هي المسؤوليه. المسؤولية ما هيش كرسي وبرنوس حمر، المسؤولية هو انك الشعب تاعك تحميه. راك تقلدت مسؤولية صعيبه. واش ياكل جزائري تاع من على نكونوا الجزائر 60 مليون نسمه. هذا هو. Donc faut préparer من دروك، faut préparer، c'est toutes les réformes que nous sommes en train de faire. ومثل ما يقال، toute nouvelle orientation elle a ses adversaires، لان الناس عايشين بالولف، الولف صعيب comme on dit.